ولا هو اكو عاقل ما يحب علي بن ابي طالب؟ وين اكو واحد عاقل ما يحب؟ بس ما اكو براسه دماغ ما يحب علي بن ابي طالب. انت تباوع لك على واحد كله كمال وكله جمال وكله جلال وكله مواقف زينه، كان ما تحبه شمالك؟ اكو خلل بيك كذا. ماكو واحد عنده ذرة ايمان بوجود الله ما يحب علي بن ابي طالب، لان هو كمالات الله، الله مطلعها بعلي بن ابي طالب. شو ماله ما يحب علي بن ابي طالب؟ بس شوية اكو واحد مرات يعني مو صاحي، اللي ما يحب علي بن ابي طالب مو صاحي. والا انت هسه اقرا سيرة واحد شخص كامل اخلاق وعباده وشجاع، شو تريد بعد؟ شو تريد بعد؟ الله خالق لك واحد كامل، شو تريد بعد ما تحبه؟ شو مالك ما تحبه؟ اذا اكو فد شيء بالسالفه، اكو فد شيء، والا ماكو عاقل يطالع سيرة علي بن ابي طالب ولا يعلم.